بدونك سيدتي لا كتابة، وليس هنالك من يكتبون، وليس هناك حكايات عشق، وليس هناك من يعشقون. بدونك لا شيء يحدث في الكون، لا شيء يمطر، لا شيء يزهر، لا كحل يولد تحت الجفون. بدونك لا أتذكر اسمي، ولا أتذكر شكلي، ولا أتذكر في الشام رائحة الورد والزيزفون. بدونك ليس هنالك نصف كلام، ونصف اشتياق، ونصف احتراق، ونصف وصال، ونصف حنين. فحين تغيبين عني تكون القصيدة أو لا تكون. بدونك ما كنت أعرف ما هو فضلي عليك، وما هو فضل الجنون. إذا لم تكوني معي فماذا تساوي حياتي، وماذا سأقرأ، ماذا سأكتب، كيف أشكل أفكاري، وما هي قيمة عمري إذا لم تضيئي كجوهرة في حياتي. بدونك كل الجميلات وهم، وكل الصبايا سراب، وكل الشموس ظلام، وكل الحضور غياب. أيا امرأة كل العشق لديها افتراض، وكل سؤال بغير جواب. بدونك ليس هناك حضور لشيء، وجدوى لشيء، ونفع لشيء. فكل الحياة بدونك قصص سراب، وكل السؤالات من دون عينيك ليس لهن جواب. فأنت الغياب الشروق، وأنت الشروق الغياب، ومن دون عينيك تاجي شوك، ومملكتي من تراب. ومن دون إيقاع صوتك ما هو صوت الرباب، ومن دون ثغرك ما هو طعم الشراب. أحبك جدا يا امرأة على خديها يطيب العذاب. بدونك لا أمل أن يجيء إلينا المطر، ولا أمل أن يطول الشجر، ولا أمل أن يطل علينا القمر. بدونك ليس هناك صديق أنام على صدره غير صدر الضجر. بدونك لا يتبقى من الشعر شيء، ولا يتبقى من الحلم شيء، ولا يتبقى من الأبجدية شيء، ولا يتبقى حروف ولا مفردات. فكيف أقول شعرا إذا من فمي قد أخذت جميع اللغات؟ بدون حضورك ليس هناك حضور، وليس هنالك للبحر لون، وللرمل لون، ولا للمراكب لون، ولا للطيور. بدونك ليس هناك قلوع تسافر، ليس هناك نجوم تدور. بدونك ليس هنالك عطر جميل، فأنت تاريخ كل العطور. تاريخ كل العطور.